الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 28 من يونيو. الجيش الروسي يواصل التقدم في جبهة كوستانتينيفكا وفي جبهات كوبيانسك وغيرها، فيما القوات الأوكرانية شنت هجوما في اتجاهات شمال دونيتسك وفي جنوب دونيتسك تمكنت من خلالها من السيطرة على إحدى البلدات، فيما القوات الروسية الموجودة في دنيبرو أحرزت تقدما في بعض المساحات. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، وأشدد على ضرورة متابعة الفيديوهات جميعا كي لا تفوتكم أي معلومة، كي لا تفوتوا الأحداث ومسار العمليات، إضافة إلى مشاركة هذه الفيديوهات، ما يساعد بأن يستفيد أصدقاء آخرون من هذه المعلومات التي يتم نشرها. سنبدأ مباشرة بتقدم الوحدات الروسية في مقاطعة دنيبرو. التقدم الروسي خاصة بعد سيطرة الوحدات الروسية بالأمس على يوريفكا وكيربيشني، تمكن الجيش الروسي من الدخول إلى غرب فيشنيفي والسيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. الوحدات الروسية دخلت الجزء الغربي، سيطرت عليه، وكما تلاحظون التقدم هنا كان بعمق 3 كيلومترات وبعرض نحو كيلومتر ونصف. القوات الروسية تحاول حاليا استكمال السيطرة على فيشنيفي والضغط عليها من الاتجاه الغربي هنا ومن الشرق من هذا الاتجاه، ومحاولة دفع القوات الأوكرانية التي كانت تتوغل في المنطقة هنا للانسحاب شمالا، أو تحاول قدر الإمكان دفعهم أكثر إلى الضغط أكثر نحو الشمال. لذلك العملية هنا مستمرة، الضغط مستمر، ولكن ليست لوحدها. ما المقصود بذلك؟ القوات الروسية بدأت سلسلة هجمات باتجاه دانيليفكا بشكل مكثف. هي كانت تتحرك في دانيليفكا حالها كحال الوحدات الأوكرانية، ولكن بعد الحصول على هاتين البلدتين بدأت بالانطلاق بشكل مكثف نحو المنطقة وتحاول تثبيت سيطرتها هنا. لذلك نراقب الوضع. كذلك الأمر هذه المنطقة وفرت فرصة للجيش الروسي للتقدم أيضا باتجاه الشمال. يبقى علينا أن نراقب ما الذي سيحصل. أما فيما يتعلق بالعمليات في جبهة دنيبرو هنا، كانت القوات الأوكرانية قد استردت السيطرة على ليسني. هنا بعد الذي حصل سأشرح عنه ما الذي حصل. الجيش الأوكراني تقدم بعمق أكثر من 3 كيلومترات ونصف بعرض 910 أمتار، سيطر على كامل هذه المنطقة باللون الأزرق. ما الذي حصل؟ الذي حصل أن الجيش الروسي اضطر إلى سحب وحدات من الفرقة 27، وحدات الفوج 430، سحبها من المنطقة هنا وأرسلها لاحتواء الهجوم الأوكراني الذي حصل في جنوب دونيتسك لتشكيل خط دفاعي أكبر، خاصة لتغطية هذه المساحات الواسعة. لذلك استغلت القوات الأوكرانية فرصة وشنت هجمات واستعادت السيطرة عليها. حاليا الوحدات الأوكرانية تواصل هجماتها في المنطقة باتجاه سيشنيفي ونوفوسيليفكا، وتواصل الضغط باتجاه ألكساندروهاد. لذلك هذه المنطقة التي تشاهدونها باللون الرمادي كانت تحت السيطرة الروسية، خسرتها روسيا، يعني أرادت التموضع على ما يبدو في هذه البلدات الموجودة هنا في محاولة للحفاظ على قواتهم والدفاع من منطقة يمكن الدفاع منها بدلا من استنزاف القوات في مساحات مفتوحة، خاصة في ظل وجود الدرونات. وبالتالي حين نفهم ما الذي يحصل في الجبهة، الأسلحة المستخدمة، التكتيكات، طبيعة الأرض، يصبح من السهل فهم أكثر ما الذي يجري. على صعيد العمليات في جنوب دونيتسك المعركة مستمرة وقائمة، ولكن يعني ما الذي يحصل أن الضغط كبير هنا جدا من دنيبرو باتجاه جنوب دونيتسك. الوحدات الأوكرانية تواصل إرسال التعزيزات والضغط أكثر باتجاه مواقع الوحدات الروسية باتجاه البلدات الموجودة هنا والموجودة هنا. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، كانت الوحدات الروسية قد أمنت منطقة إضافية في مدينة كوستانتينيفكا، مسيطرة على هذه المنطقة هنا. هذه المنازل، هذه المساحة التي تشاهدونها باللون الزهري بعمق 170 مترا بامتداد 410 أمتار على كامل منطقة هنا، تحاول القوات الروسية العمل مبنى تلو الآخر. نحن نتحدث عن حرب مدن، والأصعب من ذلك أن نتحدث اليوم عن منطقة يعني بات يتموضع فيها الأوكران بشكل كبير. هذه القوات التي كانت موجودة لتغطية كامل مساحة مدينة كوستانتينيفكا
بات جزء منها موجودا في المنطقة هنا تحاول منع الجيش الروسي من إتمام السيطرة الكاملة على مدينة قسطنطينيفكا. فلكم أن تتخيلوا صعوبة المعركة لدى الطرفين مع إصرار القوات الروسية على التقدم ومع إصرار الوحدات الأوكرانية على الدفاع. المعركة ليست محصورة فقط هنا، دعوني أذكركم هناك هجوم واسع يشنه الجيش الروسي بين قسطنطينيفكا وشزيفيار على كامل هذا الامتداد. هناك معركة قائمة تحاول القوات الروسية إغلاق وحصار القوات الأوكرانية عبر ربط مناطق السيطرة هذه ببعضها البعض والضغط في ضواحي شزيفيار وفي اتجاه ميكولاييفكا ونحو بوديتسكي وباتجاه شيرفوني. نحن اليوم معركة واسعة جدا في هذا القطاع ككل بين الروس والأوكران. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي المنطقة هنا في شمال دونيتسك كانت الوحدات الأوكرانية قد تقدمت مجددا باتجاه نوفي مسيطرة على كامل هذه المنطقة الواقعة بين ريكوداب ونوفي. كما تلاحظون السيطرة على هذه المساحة باللون الأزرق أمامكم. عمق التقدم بلغ أكثر من كيلومترين فاصل 34 وبعرض كيلومترين. الوحدات الأوكرانية تعمل بنشاط في هذه المنطقة، تحاول أن يكون الدخول ينوبي أسهل عبر الضغط من الجهة الشمالية كما شرحت لكم بفيديو الأمس، ومن الجهة الغربية ومن الجهة الشمالية الشرقية. القوات الروسية هنا في حالة لا تحسد عليها، وحدات الفوج 252 التابع للفرقة الثالثة تحاول الدفاع قدر الإمكان منع الجيش الأوكراني من إحراز أي اختراق، ولكن سبق أن اخترق الأوكران على طول هذا الشارع الموجود هنا انطلاقا مواقعه في ليبوفي. والعمليات ضخ القوات الأوكرانية لا يزال مستمرا من ريدكوداب، وبالتالي يجب مراقبة هذه الجبهة. هل ستصمد القوات الروسية؟ هل ستتراجع؟ هل ستشن هجمات مضادة؟ هذا ما يجب انتظاره. ولكن المنطقة هنا ككل تشهد هجوما واسعا. أيضا يستمر الهجوم الأوكراني الذي كانوا يحاولون تنفيذه من المنطقة هنا على طول ستافكي في هذه المنطقة وهذه المنطقة وباتجاه زاريشني، ولكن الروس يحاولون قدر الإمكان الثبات وتنفيذ هجماتهم لإغلاق المنطقة هنا على الوحدات الأوكرانية ليصبح كل ما هو غير أحمر في هذه المنطقة أمام طوق روسي. علينا مراقبة الأمور. فيما يتعلق أكثر نحو الشمال في المنطقة هنا كانت الوحدات الروسية قد تقدمت أكثر باتجاه كيفاشاريفكا وسيطرت على المزيد من المباني. هذه المباني الموجودة هنا اللي تحدثنا عنها كانت الوحدات الروسية قد تقدمت بعمق 680 مترا وبعرض 760 مترا. العمليات لا تزال مستمرة في هذا الاتجاه. هناك محاولة روسية لاستكمال السيطرة وصولا إلى الملعب الموجود في هذه المنطقة. يعني تحاول القوات الروسية السيطرة على كامل المباني وصولا إلى هذه المنطقة بالتزامن مع عمليات تنفذها الوحدات الروسية الأخرى باتجاه كوبيانسك فيزلوفي، حيث تحاول الاختراق عبر هذه المساحات الأحراج الموجودة هنا والضغط باتجاه البلدة. ولكن كما تلاحظون بلدة كبيرة جدا، منطقة سكنية، يعني منازل كثيرة يمكن استخدامها كمقرات بالنسبة للجيش الأوكراني والتموضع فيها ومنع الجيش الروسي من التقدم. كما تلاحظون معركة كاملة على كافة الجبهات. أيضا نفس الأمر يحصل باتجاهات زابوروجي وباقي جبهات بوكروفسك وميرنوغراد. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.